الجلسات الإيمانية والرحمات الربانية والنفحات القرآنية في أفياء رمضانية والنفحات القرآنية في أفياء رمضانية. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على أفضل خلق الله. أسأل الله العلي العظيم المنان الكريم الرحمن الرحيم أن يتقبل مني ومنكم ويعينني وإياكم في هذا الشهر العظيم على قيامه وصيامه والعمل بما جاء، وأسأله سبحانه أن يحفظ جوارحي وجوارحكم عما يغضبه. الحمد لله الكل يصوم رمضان، حتى سبحان الله الفاسق، حتى الذي لا يصومون رمضان وهو لا يصلي. لكن السؤال يا أخوان، ليس هذا الصيام الذي يريده الرسول صلى الله عليه وسلم. وإن كان الصيام عن الطعام والشراب هو رمضان وهو الذي افترضه علينا سبحانه وتعالى، لكن محمد صلى الله عليه وسلم في حديث أبي هريرة الصحيح نبهنا إلى مسألة مهمة، أن هذا الصيام عن الطعام والشراب قد يخربه شيء عظيم، وقوله صلى الله عليه وسلم: ليس الصيام عن الطعام والشراب إنما الصيام عن اللغو والرفث. فيتعجب لمن تصوم بطونهم عن ما أحل الله ولا تصوم قلوبهم عما يغضب الله من الكذب والقيل والقال والغيبة والنميمة. بل أن الرسول صلى الله عليه وسلم قال في الحديث الصحيح عن أبي هريرة أيضا: من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة في أن يدع شرابه وطعامه. إخواني، لنؤدب أنفسنا في هذا الشهر العظيم من أول ما يبدأ أن نصوم عن اثنين: عما أحل الله في النهار، عن صيام ما أحل الله عن صيام بطوننا عما أحل الله، وصيام قلوبنا عما حرم الله في كل اليوم والليلة. نبدأ من أول يوم، نؤدب أنفسنا. إذا اغتبنا، إذا قلنا كلام لا يرضي الله، نقوم ونتوضأ ونصلي ركعتين تطبيقا للحديث الصحيح: ما من عبد يذنب ذنبا فيقوم فيتوضأ فيصلي ركعتين ثم يستغفر الله فيهما إلا غفر الله له ذنبه. إذا أذنبت، إذا زليت بلسانك، قم توضأ وصل ركعتين. والله إنك ترى المسلم وهو صائم معدته ولكن قلبه لم يصوم، تحزن عليه. والله حسرة يا أخي يا أختي أن ترين صيامك في صحيفة غيرك الذي اغتبتيه. حسرة عجيبة، لكن لا تنفع الحسرة أن تقول نفس: يا حسرة على ما فرطت في جنب الله. لنتق الله فتصوم بطوننا عما أحل الله وتصوم قلوبنا عما حرم الله طول الدهر وفي كل ثانية من ثواني اليوم. أسأل الله أن يتقبل مني ومنكم، والسلام عليكم ورحمة الله. ننشر علما، ننثر أدبا، نشعل همما، نرفع حجوبا، نبذل في دعوتنا السبابا في أفياء رمضانية في أفياء رمضانية. الجلسات